مدينة دهب. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير وقت ما انتوا بتشوفوا فيديو النهارده. انا لسه صاحي زي ما انتوا شايفين وشكل اليوم كده جميل. النهارده هنعمل تجربه مختلفه قوي في بدايه اليوم وبعد ما صحينا من النوم. طبعا في دهب هنا انت كل يوم بتروح شاطئ معين. الشاطئ اللي انا رحته في فيديو النهارده كان شاطئ 3 بولز من الاماكن المشهوره جدا جدا في دهب بالسفاري، ومشهوره انك تركب جمال. ده غير ان السنوركلينج هنا موضوع تاني خالص. المكان زي ما انتم شايفين كده بيبقى عباره عن قوس او زي شمسيات. يعني لو انت مش جايب عده للسنوركلينج وكده زي الماسك اللي بتلبسه بيأجروه هنا هو والشوز، لان علشان في سكور عشان ما تتعورش وكده، فما تقلقش بيأجروا الكلام ده هنا دايما يعني. واسعارهم كويسه، يعني الاسعار بتبتدي مثلا الشوز 30، الماسك 30، واللايف جاكيت لو ما بتعرفش تعوم فدي حاجه كويسه قوي. اهم حاجه وانت نازل في اماكن معينه انت بتنزل منها، علشان الشعب المرجانيه هنا عامله زي الموس حرفيا. في اماكن معينه بتنزل منها بيبقى معاك جايد. الفيو هنا من المكان ده، الجبال ورايا شكلها خيال بصراحه، شكلها حلو قوي. المية كانت حلوة جدا جدا جدا، والسمك يعني تحفة والوانه كتير قوي، ما يتزهقش منه حرفيا. يعني انا قعدت 3 ساعات في المية وما زهقتش. بس عندي مشكلة وحاجة لازم اوضحها. حاول ان انت تيجي بدري عشان المية بتبقى وحشة، بمعنى اصح كانت لونها اصفر. مش عارف ازاي في اماكن كانت كده وفي اماكن جوه كانت غير كده. ودلوقتي بقى احنا المفروض نعمل سفاري بس مش في وادي جنين. جربته قبل كده بس مدته كانت مش كتيره. فالجايد بتاع الشركه اللي انا طلعت معاها قال لي ان في مكان تاني انا لسه مش عارف اسمه، بس هو وقت اطول 3 ساعات وعلى الغروب. فانا المفروض دلوقتي اروح اجرب الحوار ده. يلا بينا نشوف مع بعض. ولو انت عاوز تعرف اكتر عن الشواطئ اللي موجوده في دهب، فانا عملت فيديو كامل بيتكلم عن الشواطئ اللي موجوده في دهب، هسيبه لكم في اول تعليق تحت. من الحاجات برضو اللي انت ما ينفعش تفوتها في دهب هي السفاري. دهب هنا كلها جبال، فالسفاري عباره عن ان انت بتمشي وسط الجبال بالبيتش باجي، بتبقى جوها لذيذ قوي، تحس ان انت بتعمل مغامره كده لذيذه بجد. انت ما ينفعش تفوتها وانت في دهب. موجوده في دهب، شرم الشيخ، الغردقه، في كذا مكان. يعني دلوقتي طالعين جبل الطويلات وبتاع، ومعايا فيديو النهارده احمد. طبعا هو لف الدنيا عشان الهوا. يا احمد عصام، 3 احمد، صديق احمد، 3 احمد معايا. هنروق الكلام بقى ونعمل مغامره حلوه. جاهزين يا رجاله؟ قول حاجه. جاهزين.
جينا بقى هنا خدنا استراحة، وقفنا في وسط الجبل كده فوق. وورانا دهب كلها، بانوراما دهب. هنا الثري بولز، وهنا اللاجونة، وهنا الممشى السياحي. دهب كلها باينة من فوق هنا. المنظر من فوق شكله خرافة الصراحة، والجبال هنا شكلها يعني انتوا شايفين كده. بتبقى لفة كده لحد جبل الطويلات، بناخد ريست شوية، نريح، نتصور وبتاع، وبعد كده بننزل نرجع تاني. الصراحة كانت تجربة لذيذة قوي. ما ينفعش انك ما تجربش سفاري، يعني لازم تجربها. حتى لو هتروح مثلا وادي جني، بتبقى لفة اصغر شوية. التجربة بتبقى رائعة جدا وسط الجبال زي ما انتم شايفين كده. الجبال بتاعت دهب يا جدعان شكلها روعة بجد، يعني بتبقى كبيرة كده ومرتفعة، الوانها حلوة، جمدان. انا بحب الجو ده اوي. وتلاقي حتة مثلا لونها اخضر كده وسط مثلا البني ده، سبحان الله بجد. المهم هنرجع تاني بقى، وبعد كده هنروح على الممشى السياحي. دلوقتي بقى في الممشى السياحي ده اللي فيه كل حاجة بقى، المطاعم، محلات، في كل حاجة حرفيا. ده الداون تاون يعني وسط البلد هنا. سوفينيرز في كل حتة، لو عاوز تجيب تذكار للمكان او تهادي اي حد. الاماكن فيها كل حاجة، كل حاجة حرفيا. والجو بتاعهم لذيذ قوي. انت ممكن لو انت مش عاوز تاكل، مجرد ان انت تتمشى وتقعد على البحر كمان، الجو بيبقى لذيذ قوي معاك كده. بعد السفاري بقى والفرهدة، نيجي على السهرات بتاعة دهب بالليل. وادي ستار من الحاجات اللي ما ينفعش تفوتها لما تيجي دهب، هي السهرات بتاعة بالليل. والسهرات بتبقى وسط الجبال، بتبقى ليها كذا اجواء. في وادي ستار، وفي جبل الطويلات. انا دلوقتي في وادي ستار، زي كامب فاير كده، والناس هتعزف وتغني. جو هادي راسي، تسهر سهرة جميلة لطيفة ظريفة جامدة من الآخر. بس احنا كده بقى خلصنا اكل وقعدنا في كافيه. النهارده كان لذيذ وفي حاجات كتير عملناها، تجارب مختلفة بجد. يعني دهب دي مدينة رائعة جدا. هنروح دلوقتي علشان ننام، عشان لسه بقى الاكتيفيتيز اللي هنعملها بكرة. اشوفكم في الفيديو الجاي قريب جدا. سلام.